مشاريع القوانين الخاصة بالاتفاقيات الدولية، وأعطي الكلمة للسيدة الوزيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب المحترمين، السيدة الوزيرة، السيد الوزير، أتشرف بأن أقدم اليوم أمامكم مجموعة مشاريع وقوانين تخص 17 اتفاقية متنوعة من حيث المضمون والمجال التطبيقي، منها ما يكتسي طبيعة متعددة الأطراف، ومنها ما يهم المجال الثنائي ويرتبط بالفضاء الإفريقي والفضاء العربي بالإضافة إلى الصين. وأنتهز هذه الفرصة لأتقدم الشكر لكل النواب على مجهوداتهم في دراسة هذه النصوص. فيما يخص الاتفاقيات المتعددة الأطراف، هناك الاتفاقية العربية المتوسطية للتبادل الحر، وهي تهم 4 الاتفاقيات متعلقة بالمنطقة العربية المتوسطية للتبادل الحر، أي اتفاقية أكادير. وللتذكير فإن هذه الاتفاقية تستمد إطارها التاريخي من إعلان أكادير في ماي 2001 الذي جاء بمبادرة من جلالة الملك محمد السادس نصره الله، وتم توقيعها في 25 فبراير 2004، وتهدف إلى إقامة منطقة التبادل الحر في المرحلة الأولى بين المملكة المغربية وتونس ومصر والأردن. وتتمثل الاتفاقية الأربعة المرتبطة بها في: أولاً، اتفاق الاعتراف المتبادل بالمشغل الاقتصادي المعتمد بين الدول الأعضاء الاتفاقية، ويهم تحديد قاعدة بيانات الفاعلين الاقتصاديين المعتمدين والمهتمين بالتجارة الدولية لتسهيل العمليات الجمركية بين الدول الأعضاء. ثاني اتفاقية تخص التعاون في مجال تسهيل الإجراءات الجمركية وتعزيز التعاون المشترك والوقاية من المخالفات الجمركية وردعها بين الدول الأعضاء. ثالثاً، مذكرة تفاهم في مجال تسهيل الربط الإلكتروني، خصوصاً فيما يتعلق بالمسائل الجمركية قصد ربح الوقت والتقليل من التكاليف المرتبطة بالإجراءات الجمركية عبر الحدود. رابعاً، البروتوكول إضافي للاتفاقية العربية المتوسطية للتبادل الحر حول انضمام الدول الجدد، يحدد شروط والتزامات المطبقة على الدول الراغبة في الانضمام للاتفاقية. فيما يخص الاتفاقية، دائما في إطار اتفاقية متعددة الأطراف، هناك اتفاق دولي لزيت الزيتون وزيت المائدة لعام 2015، ويهدف هذا الاتفاق في مجال توحيد المعايير والبحوث إلى السعي إلى تحقيق التماثل في التشريعات الوطنية والدولية المتعلقة بالخصائص الفيزيوكيميائية والمذاقية لزيوت الزيتون، وذلك بغية الحلول دون نشوء أي عقبات أمام التجارة الدولية لهذه المواد وتنميتها، وكذا تقوية دور المجلس الدولي للزيتون كمحفل امتياز للوسط العلمي والدولي في هذا المجال. كما يسعى هذا الاتفاق إلى تعزيز التعاون التقني والبحوث والتطوير في قطاع الزيتون بغية الحفاظ على البيئة وضمان تنمية متكاملة وبأساليب مستدامة. آخر اتفاقية فيما يخص الاتفاقية متعددة الأطراف، هناك اتفاق خاص بإنشاء مركز استشاري حول قوانين منظمة التجارة العالمية الموقع بسياتل في 30 نوفمبر 1999، ويهدف هذا المركز إلى تقديم استشارات قانونية للدول النامية وخاصة الأقل نمواً منها، وكذلك للدول في مرحلة تحول اقتصادي في القضايا المرتبطة بقوانين التجارة العالمية والمعاهدات الدولية ذات الصلة. كما يسعى المركز إلى دعم الدول النامية من خلال مساعدتها في إجراءات تسوية المنازعات، إضافة إلى إعداد برامج تدريبية ودورات تكوينية لفائدة الموظفين الحكوميين في مجال قوانين منظمة التجارة العالمية. فيما يخص الاتفاقيات الثنائية، هناك بروتوكول تعديل الاتفاقية بين حكومة المملكة المغربية وحكومة مملكة البحرين الشقيقة لتجنب الازدواج الضريبي ومنع التهرب الضريبي. ثانياً، اتفاقيات الثنائية مع جمهورية الصين الشعبية، والتي جاءت تتويجاً للزيارة الملكية إلى الصين خلال سنة 2016، وتخص الانفتاح على فضاءات جديدة وواعدة، والتي تندرج في إطار تنويع الشراكات الاستراتيجية للمغرب مع قوى فاعلة دولياً
وذات سبق في مجال التعاون القضائي والعسكري وتسليم المجرمين. فيما يخص الاتفاقيات الموقعة مع الدول الإفريقية، فهناك مجموعة من الاتفاقيات تم التوقيع عليها خلال الزيارات التاريخية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله إلى هذه الدول، والتي كانت تحت إشرافه الشخصي إلى جانب رؤساء الدول المعنية، والتي أعطت دينامية غير مسبوقة في هذا المجال. تتمثل خصوصية هذه الاتفاقيات في كونها وقعت مع دول إفريقية لم تكن تربطنا بها اتفاقيات في السابق، وبالتالي وضعت الإطار القانوني للتعاون بين المغرب وبين هذه الدول في مجالات تهم بالأساس عدم الازدواج الضريبي مع كل من جمهورية غانا وجمهورية جنوب السودان، حماية وتشجيع الاستثمار مع جمهورية زامبيا وجمهورية جنوب السودان، خدمات النقل الجوي مع جمهورية زامبيا، اتفاق عام للتعاون مع حكومة جمهورية جنوب السودان. آخر اتفاق يهم القانون الأساسي لمؤتمر الوزاري الإفريقي للأرصاد الجوية، ويتولى هذا المؤتمر بالتعاون مع المنظمة العالمية للأرصاد الجوية ومفوضية الاتحاد الإفريقي والجماعات الاقتصادية والإقليمية ومنظمات أخرى المسؤولية عن السياسة العامة المتعلقة بالأرصاد الجوية والهيدرولوجية تطويرها في إفريقيا، حيث يسعى هذا المؤتمر إلى تقديم الدعم والتوجيه السياسي لدول أعضائه في مواجهة التحديات الكبرى والتهديدات المتنامية التي يشكلها تقلب المناخ على التنمية المستدامة في إفريقيا، وتعزيز التعاون الإقليمي في كل ما يتعلق بخدمات الأرصاد الجوية، مع العمل على تنسيق المواقف بين الدول الأعضاء داخل المحافل الدولية حول القضايا ذات الأهمية المشتركة. أشكركم في الختام السيد الرئيس والسادة والسيدات المحترمين على حسن تتبعكم، وشكرا. شكرا للسيدة الوزيرة.